لي عندي دار صاحبي فارغة، نروحو انا وياك نقعدوا فماك نقصروا نفهمك مليح تعرفيني. قلت له بصح مادام جيت خطبتني ومادام شغل مادام تقدمت للدار يعني راك تعرف عقليتي، علاه لا حتى نخرجوا، عندي الحق ولا لا؟ لا. عندك الحق 100%. بعد قال لي بلي بصح انت يا اخي ما عندك باباك ما عندك يماك باش زعما اللي تخافي ولا تخافي اللي تخرجي خوالك وما يحكموش فيك. قلت له خلاص، قلت له ما نخرجش انايا. قلت له شوف حبيت تحبني هكا، قلت له normalement كي جيت خطبتني normalement كان ناويني للحلال، ماشي تاع اللي تخرجني لبرا وتديني معاك لبرا ودير صوالح عيانين. صافي. قال لي دقيقة. بصح دقيقة دقيقة، الشعب يطالب، دقيقة، وحاب يفهم واش قصدو كي تروحوا للدار، حكى لك ولا قالك غير روحوا نحوسوا؟ يعني ما نقدرش نقول لك، نحشم منك، شغل هذا هو حاب هذوك الصوالح مني زعما قبل، فهمتني؟ الزواج. قبل الزواج. وهو كان حاب يديرهم بعد يخليك ولا يكمل معاك، انتي واش رايك؟ باينة بلي اللي حب الحرام معاك مدابي يسمح فيك. هاي راح يكمل ايه، شنو مش يحكي، واش راكي حابة؟ بعد عرش لي قال لي اسمعي، قال لي تيا كيفاه دوكا ما تخرجي معايا ما ديري دوكا لو كان تشوفي، قال لي 100,000 نقضي صوالحي، قال لي كاين البنات ب100,000 نقضي صوالحي. قواد هذا. بدا يعرش لي هكا، من بعد ولا ما يعيطليش بزاف، ولا ما يعيطليش بزاف. بعد قلت له علاه ما راكش تعيط لي؟ يعني كي ما درتش معاك الحرام وما خرجتش معاك واسمو، علاه زعما انا واش درت لك؟ احكي لي زعما واش درت لك. قال لي ما درتي لي والو. قال لي ومن الفوق قال لي ما تهضري معايا ما نهضر معاك حتى يجي نهار ونتزوج بك. قال لي هو حتى وكي خطبك؟ ايه، دوكا حبست. صح، كملي. هو خطبك قال لك بعدي حتى نجي نهار الزواج؟ ايه، من بعد قال لي حنتزوج فيك plaisir، شغل حندير خير ربي، كتب ما عندك لا باباك لا يماك لا خاوتك. قال لي لو كان جيتي طفله مليحة ربي ما يديش خاوتك ويخليك انتيا. قال لك هاك؟